حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. بالله سمو سيدي على الخط قال لي افتح الإخبارية، في برنامج تقرير إخباري عن التستر. قال أبيك تعرف أنه أنا حكون سهل الوصول I will be reachable، وحكون سهل التواصل معي I will be accessible. واحدة من أهم أدوار وواجبات القائد تجاه فريقه هي توفير الدعم، خصوصاً لما يكون حجم المسؤوليات والمهام جسيم وضخم. وقتها تزداد حاجة الفريق للاسترشاد والاستعانة برأي وتوجيه القائد. ومن هنا جت أهمية فتح قنوات فعالة وسريعة للتواصل بين الفريق والقائد. خلال تصوير مقابلات حكاية وعد لفت نظري سمة تكررت كثيراً: سهولة التواصل. أكثر من مسؤول كان يحكي عن بعض تحديات عمله وكيف أنه أرسل للقائد وتلقى رد سريع جداً، وفي كثير من الأحيان كان هذا الرد مطول ومشبع بالتفاصيل، يعني مو بكلمة ورد غطاها. فحكاية وعد لهذا اليوم هي عن كيف يتواصلون. طلبت من الأمراء والوزراء نماذج وقصص واقعية أقدر من خلالها أتعرف أكثر على كيف يتواصلون بينهم وبين بعض، وبينهم وبين القائد. تلقيت اتصال من الديوان الملكي وأنه سمو الأمير طالب يشوفك الليلة لأمر هام. فتوجهت للقصر الأمير والتقيت، استقبلني بحفاوة كعادته الله يطول عمره، وقعدت قدامه مثل ما أنا قاعد أمامكم الآن. وقال لي أنا عندي توجيه من الملك إنه نبلغك إياه أنه سيصدر قرار تكليفك نائب منطقة عسير، وأيضا بإنشاء هيئة تطوير عسير، وتوجيهي لك أنه منطقة عسير هذه تصبح في مصاف المناطق المشابهة عالميا. أعطاني عدة أمور في التكليف وقال أبيك تعرف أنه أنا حكون سهل الوصول I will be reachable، وحكون سهل التواصل معي I will be accessible في كل وقت. سمو الأمير خلق موائمة كبيرة بين الجهات الحكومية. يعني اليوم أنا في وزارة الموارد البشرية والتنمية الاجتماعية مع أي وزارة أخرى من الوزارات الأخرى نستطيع أن ننجز الأمور خلال أيام. يعني ألغى الحواجز بين الجهات الحكومية، صار التواصل أسرع، صارت الموائمة أكبر، ما في بيروقراطية. يعني صار إحنا عندنا اليوم ما في قصة أني أنا والله بجتمع بعد 4 أسابيع، أني أنا أبغى أسوي لجان لمدة سنة. هذا الموضوع أصبح الآن ماضي. تتواصل مع الجهة الحكومية، تجتمع خلال ساعات أو أيام وينفذ هذا الإصلاح. وأذكر من قبل عدة أشهر، يمكن قبل 4 أشهر، كان في موضوع مؤرق صراحة، حتى ذاك اليوم بالليل ما قدرت أنام من هذا الموضوع. كان يتعلق بالبطالة. ثاني يوم الصباح الساعة 10 الصباح أرسلت رسالة لسمو الأمير، قلت له يا سمو الأمير أريد أتحدث لسموك لموضوع عاجل ومهم. وأنا ما زلت أجمع المعلومات من زملائي، أحضر النقاط. خلال أقل من نص ساعة دق علي سمو الأمير، قال لي سم آمر، أنت طلبت أنك تكلمني. وبدأت أشرح له الموضوع بدون مبالغة، يمكن 4 أو 5 دقائق لم يقاطعني. شرحت الموضوع بالكامل. لما خلصت قال أتفق 100%. وإيش المطلوب؟ قلت المطلوب طال عمرك أنه نجتمع مع سموك الناس المعنيين ونقدم لك تصور كامل. قال إذن رجاءً لو تكلم الدكتور بندر رشيد ونجتمع غداً، تحب تكلمه أنت ولا أكلمه أنا؟ قلت لا أنا أكلمه طال عمرك. وفعلاً كلمت الدكتور بندر رشيد، اجتمعنا خلال 24 ساعة، أعطانا 4 أسابيع وفريق العمل كامل قدم تصور خلال 4 أسابيع. اليوم هذا الموضوع في التنفيذ.
طبعا هذا إيش يعطيك رسالة للعاملين بفريق سمو الأمير؟ هو بعيد عنك مسافة رسالة، سرعة قرار، تواصل. يهمك أنت دائما كتعمل مع فريق قائد الرؤية أنك سهل تصل لقائد الرؤية ولرئيسك بشكل سريع، فهو سريع الوصول، قرار سريع، ما في تعطيل، ودعم وتمكين. وهذا مهم جدا، يخليك محفز انك تتسارع. وايضا اذكر قبل يمكن تقريبا 3 أسابيع ارسلت رساله لسمو الامير، رساله معينه في موضوع معين، في يمكن تقريبا 2 ساعة رد علي قال لي تحتاج دعم مني، تحتاج اي دعم؟ قلت طال عمرك الامور ماشيه بشكل جيد. قال رجاء اذا في اي دعم بلغني. قلت له ما قصرت كذا. قال هذا واجبي، لا تشكرني عليه، هذا واجبي. سمو ولي العهد متواجد دائما على التواصل المباشر، مو شرط انك تشوفه مباشره، ممكن برساله من خلال الاتصال، وفي اجابه، في استفسار معين، موجود معك 24 ساعه. Immediately. I mean, that's the thing that we don't understand. Well, now we have protocol, right? So you have a secretary. Now, in our case, we're very lucky because His Excellency Ahmed Al-Khatib is our Secretary General, and he's available 24/7. You write him something on the WhatsApp, you get the answer right away. But that goes through the Secretary General or our excellent General Secretariat office. But we very rarely wait for answers from the Crown Prince. And could you imagine we're only one project? Could you imagine how many things he has? But he loves Diriyah. جميع ما فات نماذج لسهولة وسرعة التواصل من الفريق إلى القائد، لكن كيف شكل العكس؟ كيف يكون التواصل من القائد للفريق؟ اللي لاحظته أن التواصل من القائد للفريق أيضا موجود وفعال ومكثف، يستخدم أحيانا للفت النظر لبعض الأمور والمواضيع، ويستخدم لمتابعة بعض الملفات، ويستخدم لإنجاز واستكمال بعض المهام، ويستخدم أيضا في التشجيع والتقدير لمن يستحق. تلقيت تلفون في يوم من الأيام، بالله سمو سيدي على الخط، قال لي افتح الإخبارية، في برنامج تقرير إخباري عن التستر. بسرعة فتحت الحمد لله الإخبارية وشفنا الأخبار، قال لي شوفه وكلمني. طبعا شفنا التقرير يرصد كل التستر التجاري اللي صاير في أسواق النفع العام وأسواق الخضرة، وحجب أبنائنا من دخول السوق نتيجة تجمعات وتكتلات آخرين. فقال لي إلى متى سيستمر هذا الاقتصاد الخفي، ولا بد أن يحارب، ولا بد أن نستأصله من جذور. قلت له طعمرك في التلفون، ترى حنا رفعنا تصور عملنا برنامج اسمه برنامج مكافحة التستر، لأنه التستر عبارة عن مكافحة منظومة صار له سنين، هذا الاقتصاد الخفي، ونقول دائما وراء كل متستر واحد سعودي. قال لي وين البرنامج؟ لما كلمته قلت له، قال لي وين البرنامج هذا الآن؟ قلت له الآن بيرصد في هيئة الخبراء. قال لي الآن تخلصوه بأسرع وقت وتعرضوه علينا. طبعا جائحة كورونا جت فجأة، وكل الجهات الحكومية كانت تحاول تتأقلم قدر المستطاع وبرتم سريع جدا. أمانة منطقة الرياض كانت يمكن من الجهات القليلة اللي زاد الشغل وقت الجائحة. الجهات كلها أخذت بريك، ويعني صار العمل عن بعد، وصار حتى في بعض الأيام ما في عمل ولا شيء زي كذا. أمانة منطقة الرياض بالعكس زاد العمل عليها وزاد الشغل عليها وقت الجائحة، لأنها كانت مسؤولة عن الإجراءات الاحترازية، كانت مسؤولة عن تصاريح التنقل، كانت مسؤولة عن أمور كثيرة في وقت الجائحة، عن النظافة، عن التعقيم، عن أمور مختلفة كثيرة. فزاد الشغل حقيقة على الزملاء وقت الجائحة. عملوا الزملاء يمكن أول 2 أو 3 شهور، وكان في يعني عمل ليل نهار ومخاطرين بصحتهم وبحياتهم. بعدها استغليت أحد الاجتماعات الفردية مع سمو الأمير، وقلت خلني بعرض له بس وش اللي سووا فيه وسووا الزملاء وجهود الزملاء في الفترة الماضية. يعني أرسلت رسالة قلت طويل العمر، ترى الزملاء في فترة الجائحة سووا هذا عملهم وهذا شغلهم وهذا كذا وهذا كذا. مباشرة يعني خلال دقائق بسيطة شكر كبير ما قد سمعته لهالدرجة، شكر كبير من سمو الأمير، الله يبيض وجهكم ما قصرتوا، شكرا لكم، انقل شكري لكافة أفراد الأمانة لو سمحت. وبعدها فترة بسيطة وصلتهم جميعا مكافآت. فكانت هذه يمكن من اللحظات اللي سمو الأمير بين فخره واعتزازه
فيني وفي منسوبي الأمانة جميعا. هذا التواصل الفعال بين القائد والفريق والمجتمع هو الضمان للتطوير والتحسين المستمر في رحلتنا نحو تحقيق رؤية السعودية 2030. وعد التواصل الفعال كان أحد الوعود اللي أتذكرها جيداً في يوم إطلاق الرؤية قبل 7 سنوات. أنا واحد منكم، واحد من شباب السعودي، بدونهم أنا لا شيء. نعمل كلنا جميعا لتحقيق هذه الرؤية. حاولنا قدر الإمكان استيعاب الجميع في بناء وطبخ رؤية 2030، واعتذر من اللي لم نستطيع التواصل معهم في فترة إعداد هذه الرؤية، وأتمنى نسمع ملاحظاتهم سواء كانت في الإعلام أو بشكل مباشر وبالطريقة اللي يعبرون فيها ويرونها مناسبة للتعبير فيها. شكرا الله يسلمك.